السلام عليكم. اليوم غنشوفو صفحة 163. عندنا ايفالياسيون اي ريميدياسيون، تقويم ودعم، لونفيرونمون، البيئة، unité 5، الوحدة الخامسة، سمان 25، الأسبوع 25. orthographe، activité d'évaluation، أنشطة ديال التقويم. جو ميفالو، غنشوفو الأسئلة ونحاولو نجاوبو عليهم. السؤال كيقول accorde les adjectifs attributs du sujet. هنا لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف عرفتوهم. هنايا عطاوك لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف اتريبي، ما عطاوكش ايبيتيت. يعني اتريبي يعني كيفصلها ما بين نعت والمنعوت، كاينه ان فيرب ديتا بحال اتر، بحال سومبلي، بحال باغيتر. حنا غنشوفو دابا هاد شنو هي اكوردي. بعدا اكوردي هي انك توافق ما بين، تخليهم متفقا ما بين النعت والمنعوت ديالو. يعني كان النعت مذكر، المنعوت ديالو كيكون مذكر، كان مؤنث كيكون مؤنث، كان مفرد كيكون مفرد، كان جمع كيكون جمع. اللي خاصك تعرف هنايا في هاد الجمل هادو، اول حاجه قبل ما تاكوردي، قبل ما تحاول تاكوردي، وهذا خطا كيوقعوا فيه جميع التلاميذ، هو ما كيعرفهاش مع منع تاكورد. مثلا هنا لاسوسياسيون، سميت لاسوسياسيون الجمعيه. شنو سميتها الجمعيه؟ سميتها كارتيي بروبر، حي نظيف. هذا اسم الجمعيه، تما كتلاحظوا كاينه بين قوسين. اي ساتيسفي، كتلاحظ هاد ساتيسفي اللي خصنا ناكورديوها، ولكن ما معنى ناكورديوها، ما معنى نوافقوها، واش مع كارتي بروبر ولا مع لاسوسياسيون. اذا شكون اللي راضي، شكون اللي ساتيسفي، راضي على داكشي اللي كيدير. هذه راه بين قوسين ما تاكورداش. اذا الجمعيه ما نقولش راضي، لو كارتي بروبر اي ساتيسفي، نقولوا لاسوسياسيون اي ساتيسفيت، الجمعيه راضيه. اذا شنو نكتبوا؟ نقولوا ساتيسفيت. شنو كتزاد عليها؟ كتزاد عليها هاد او هادي ساتيسفيت. لاحظتوا هاد او هادي راه تابعه كنردوها ساتيسفي مؤنث، لان لاسوسياسيون كنقولوا اون اسوسياسيون، ما كنقولوش ان اسوسياسيون. واضح؟ ندوزو لا فراز بي. هنا خصنا نقلبوا على شنو غنأكورديو مع هاد انتيريسون. لي زاكتيفيتي يعني الانشطه دو سيت اسوسياسيون، ديال هذه الجمعيه، سون انهم يعني الانشطه انتيريسون يعني مهمه ولا مثيره للاهتمام ولا. اذا شنو هما اللي مثيره للاهتمام؟ واش الجمعيه ولا الانشطه؟ اللي مثيره للاهتمام هي الانشطه. اذا نقلبوا على الانشطه، الجمع راه باين عندها اس، هنا لاحظنا انها جمع، يعني راه اس هنا نزيدوها ضروري. شنو غنلاحظوا ثاني اخر؟ كنقولوا ان اكتيفيتي ولا كنقولوا اون اكتيفيتي؟ كنقولوا اون اكتيفيتي يعني مؤنث، اذا نزيدوا هنا او ونزيدوا اس. تابع معايا مزيان، ماشي مؤنث ديال اسوسياسيون، لان هذه تابعه لهذه. سون ان تي ريسونت. لاحظتوا كتبناها هاد الاو ديال المؤنث، لان كنقولوا اون اكتيفيتي. وهاد الاس نكتبها بلون مغاير، نشوف الخضر صافي، هو لقيت الخضر. الاس ديال الجمع. واضح؟ ندوزو للجمله الثالثه. après le ramassage des ordures، بعد جمع الازبال، لا rue paraît beau، الزنقه وكتبان زوينه. اذا هنايا شنو هو اللي زوين؟ واش زوردور ولا شنو؟ اذا لا ري شنو هي؟ لا ري راه مؤنث مفرد، اذا بو راه مذكر مفرد، ردوها مؤنث مفرد غتولي بال. بو في المؤنث كنقولوا له بال. بعد جمع الازبال، الزنقه بدات كتبان زوينه. ندوزو اللي تحتها لا فراز دي. لا فراز دي شوف شنو كتقول، شنو مطلوب منا. On a remercié les jeunes، لقد شكرنا الشباب. leur travail، عملهم، يبدو semble excellent، رائع، يبدو رائعا. إذا شنو هو اللي رائع؟ واش لي جون؟ لا. إذا شنو هو اللي رائع؟ عرف ضروري تعرف شنو تاكوردي، لأن شنو مرتبط باكسيلون؟ شنو اللي رائع؟ هو العمل ديالهم. إذا لو ترافاي، عاد كنقولوا لو ترافاي يعني مذكر مفرد. إذا هذه واش غتغير؟ ما تغيرش، غتبقى اكسيلون بطبيعة الحال. فهمتوا؟ ما عندنا ما نزيدو ما نقصو. كون كانت جمع غنزيدو اس، كون كانت مؤنث غنزيدو او. واضح؟
امر ساهل، خصك تعرف مع من تاكوردي. كاين اللي يمشي اكوردي اكسلون، يشوف لي جون اكوردي مع يدير لها اس هنا. لا، هاد اكسلون تابع لو طرافاي اللي وصفناه باش نعتنا بانه اكسلون. واضح؟ ندوز التمرين رقم جوج. التمرين رقم جوج يقول، ماذا يقول التمرين رقم 2؟ يقول مي سي زادجيكتيف او فيمينان بلوريال. هاد النعوت، هاد لي زادجيكتيف ردهم فاش؟ في المؤنث وردهم في الجمع، ياك؟ حنا نحاولوا دابا نردوهم في المؤنث والجمع. نتابع. heureux شنو كتولي؟ heureuse مؤنث، heureuse. هانتوما انا ندير لكم الاو ديال المؤنث heureuse، وديال الجمع نزيدو لها اس. هنا قلنا féminin وقلنا اس بلوريال. واضح؟ ندوزو اللي موراها. قالك رويال ملكي، جولي ملكيات. رويال، رويال ندير لها او ثم اس ديال الجمع بطبيعة الحال. او عالي نديرو لها مؤنث تولي اوت، عالية. ها الاو ديال المؤنث اوت، والاس ديال الجمع عاليات. ليجي اللي تحتها ليجي نكتبوها بعدا كيما هي ليجي. لاحظوا شنو التغييرات اللي غتغير. المؤنث كتولي ليجير، كتولي اكسون، هنا كنزيدو اكسون كراف وكنزيدو او. والجمع كنزيدو لها بطبيعة الحال الاس ديال الجمع. كرانتيف، لاحظوا هاديك اف كتبدل كتولي في، اف كتولي في، كنزيدو لها او وكنديرو اس. كرانتيف متخوفات، كرانتيف شي واحد خواف متردد، كرانتيف متخوفة. ندوزو للتمرين التالي. دابا واضح لكم التغييرات اللي وقعت ملي درنا المؤنث ورديناهم في الجمع. ندوزو للتمرين رقم 3. accorde tout si nécessaire. غتاكوردي لنا توافق لنا هاد تو إلا كان ضروري. قالك بابا revient fatigué tous les soirs. tous les soirs، soir راها جمع وراها مذكر ان soir، لو soir. إذا اش نقولو تو هادي اللي صالحة tous les soirs. هنا لو tremblement de terre، الزلزال a détruit هدم لا فيل المدينة. اش نقولو؟ لا فيل راها مؤنث، إذا اش نقولو توت مؤنث مفرد توت لا فيل. هنا عندنا tout le monde est là. شنو نقولو؟ tout le monde est là، انها مذكر مفرد غنديرو هاد تو هادي النيت tout le monde est là، كلهم راهم هنا يعني الجميع هنا. ندوزو للتمرين رقم 4. شوف شنو مطلوب منا. التمرين رقم 4 يقول utilise chaque déterminant dans une phrase. كل déterminant من هادو استعملو في جملة. déterminant محدد بحال une le la. هنا tout شنو نقولو؟ tout semblait calme، كل شيء كان يبدو هادئا. يبدو semblait، le verbe sembler calme. tout semblait calme. هنا toute شنو نقولو؟ toute la ville، toute la ville المدينة بأسرها aime le festival، كتبغي المهرجان. الفيستيفال اللي كيدار فيها الناس كيموتوا عليه ولا كينتظروه. هنا كيما شفنا toute la ville aime le festival. ندوزو للجمل الأخرى. هنا تو نقولو نشوفو جمع مفرد نقولو tous les hommes، tous les hommes doivent خاصهم doivent travailler،
خاصهم يخدموا كاع الرجال خاصهم يخرجوا يخدموا يدبروا على راسهم على طرف ديال الخبز. تو لي زوم دوافو ترافايي. هنا توت يعني جمع مؤنث. شنو نقولوا؟ توت لي بلونت، جميع النباتات. توت لي بلونت. شنو نقولوا شي جملة؟ اون بوزوان، هنا محتاجات. نباتات محتاجة لإيش؟ بوزوان دو، محتاجين للماء. واضح؟ ندوزو التمرين رقم 5. جو كونسوليد مي زاكي. قالك مي سي ادجيكتيف او فيمينان. دير هاد النعوت في المؤنث، هما مذكر ردهم مؤنث. هنا نوفو، لاحظوا التغيير، نوفيل. هنا عندنا فيير كتولي فيير، كتلاحظوا هاد الاكسون كتولي كراف، كتزاد اكسون كراف كيتزاد الاو. هذا ايضا. هنا عندنا شير، هنا بعدا نوفو نوفيل هو جديد جديدة. فيير فيير هنا فخور فخورة. شير يعني عزيز، شير عزيزة، شي واحد عزيز عليك ولا عزيزة عليك. شوف شنو تزاد، كتزاد هاد اكسون كراف وكتزاد الاو. هنا موفي تولي موفيز، خايب خايبة موفيز. هنا باسيون صبور، نقولو صبورة نقولو باسيونت باسيونت. لاحظتو هنا تزاد غير او هنا ولا هنا. ندوزو التمرين رقم 6. نشوف شنو مطلوب منا. تمرين رقم 6. تمرين 6 رقم 6 يقول écris correctement l'adjectif. اكتب بشكل صحيح النعت. هاد بون يعني النعت اللي هو بين قوسين يعني entre parenthèses. هنا قالك اون بون نوفيل. بون شنو غتولي؟ لان اون نوفيل مؤنث يعني خبر زوين، خبر مؤنث هنا في الفرنسيه نوفيل. شنو نقولوا؟ بون بون. كنديرو ان جوج مرات وكنزيدو او. هنا دي فوا، عندنا فور قوي، عرضو اصوات قوية. شنو نقولو؟ دي فوا فورت. ولكن كاينه واحد المسألة، مخصكش تخليها غير او، اعترضيتيها مؤنث كما طلبوا منا، ولكن راه عندك هنا جمع. شو ما تخليها غالطة، خصك تزيد اس دي فوا فورت. واخا طالب منا اننا نردو غير في المؤنث، لا هما هنا لا الفوق اللي كاين مؤنث. هنا قالك اكري كوريكتومون يعني اكتب بشكل صحيح. اذا فورت انا ما نتابعش، غنكتبوا لها او اس بطبيعة الحال. هنا لي لوج سون بلان. لي لوج هما دوك البرارك، دوك اللي كيسكن فيها عساس ولا كيسكن فيها، ولا دوك الشاليهات اللي كيكون في البحر يعني اقامه صغيره غير راهم عامرين يعني فيهم اصلا بكريين ولا هادي. شنو نقولوا؟ لي لوج سون بلان. لاحظ بلان. شوف شنو يتزاد عليها او او اس بطبيعه الحال ديال الجمع. ندوزو للتمرين رقم 7 نشوفو شنو مطلوب منا. رقم 7 complète les phrases. أتمم الجمل avec tout ولا tout ولا toute ولا toute. هنا لو فاكتور في sa tournée، الساعي البريد كيدير الدورة ديالو tous les jours كل يوم. لي جور هنا مذكر وجمع، إذا اللي صالح لنا هي هاد tous les jours. هنا قالك بي لا بلوي اي تومبي، قالك المطر سقط الليلة كله. نقولوا توت لا نوي، توت لأن لا نوي مؤنث ومفرد، نقولوا توت لا نوي. هنا il a fait، شنو نقولوا؟ tout son travail. il a fait tout son travail. لاحظتوا؟ هنا toutes les rues، هنا مؤنث وجمع. toutes ES toutes les rues sont inondées يعني مغمورا بالمياه. جميع
الشوارع مغمورة بالمياه inondée غارقة بالماء. من مور هادشي عندنا لا غري دوطو ايفالياسيون كيما وصيتكم ديما نستخدمو بهاد الطريقة هادي عاد تجيو لا غري وديرو في كلشي وي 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 وي. هادي الصفحة 163 انتهى.